السلام عليكم اخوتي، كي داير؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان. اليوم عندنا البارتي الثانيه، البارتي ديال الموتور تيرميك اوكسيديار. غنشوفو وقفنا في البلوك الفونكسيون ديال البلوك سيلندر. غنكملو دابا اخوتي. البلوك سيلندر il supporte tous les organes principaux, piston, velbrocan ainsi que les organes annexes démarreur alternateur. البلوك سيلندر تيكونوا فيه لي زورغان بحال البيستون بيال الفيلبروكان، وكتكون في الفيكساسيون ديالو مع الفولا موتور، وكيكونوا فيه في الفيكساسيون عاوتاني الديمارور والالتيرناتور. Il permet le guidage de piston. Le bloc permet le guidage de piston. تيكونوا فيه لي بيستون الداخل تيتقيداو في الداخل ديال الشوميز. assure avec la culasse étanchéité du cylindre. تيكون فوق منو الكيلاس مع جوان كيلاس تيأسيريو هاديك ليطونشيتي باش ما تكونش. permet le passage des canalisations de graissage et de refroidissement. تيكون البلوك فيه دي كانال ديال الزيت وديال الماء. غنشوفو ديسبوزيسيون دي سيلندر اون لين. تيكون بعض المرات البلوك مع الكيلاس تيكونو اون لين، بعض المرات تيكونو اون في. البلوك مع الكيلاس تيكونو اون في، و ابلا بوكسي تيكونو ابلا، وكاين اون دوبل في تيكونو بعض المرات اون دوبل في البلوك و الكيلاس. غنشوفو دابا لو رول ديال الكيلاس. لا كيلاس assure la fermeture du cylindre dans la partie supérieure constituant des chambres de combustion. الكيلاس تيأسيري فوق البلوك سيلندر باش ما تكون تسد على لي سيلندر من الفوق، وتيكون فيه لي شامبر دو كومبريسيون. لي كومبورت الحوايج اللي تيكونوا فيه لي كوندوي دادميسيون ديال الكوندوي ديال لادميسيون ديال ليشابمون. تيشد فيه الكوليكتور ديال لادميسيون والكوليكتور ديال ليشابمون، وتيكونوا فيه لي سوباب ديال لادميسيون ديال ليشابمون، وتيكونوا فيه لي بوجي داليماج، تيكونوا فيه لي زيلومون دو رفرواديسمون ديال لي كانال ديال الماء، ولي زيليمون ديال الماء ديال رفرواديسمون. يكونوا فيه لي شامبر دو كومبيسيون. هادو هما لي زيليمون تيكونوا في الكيلاس. نشوفو لا فونكسيون ديال جوان كيلاس. جوان ميتالو الجوان كيلاس هو تيكون ما بين لونطخ ديال الكيلاس و البلوك سيلندر، تيكون الوسط ديالهم تيأسيري ديك ليطونشيتي. الجوان ميتالو بلاستيك بلاسي اونتر لا كيلاس اي لي بلوك سيلندر. الكيلاس تيكون ما بين جوان كيلاس تيكون ما بين الكيلاس والبلوك سيلندر باش ما تكونش ديك ليطونشيتي. assurer l'étanchéité au gaz entre chemise et culotte. تيأثر ديك ليطونشيتي ديال الغاز ما بين chemise و الكيلاس. كيأثر l'étanchéité à l'eau vers l'extérieur entre culotte et bloc cylindre et vers le cylindre entre culotte et les chemises. كيأثر l'étanchéité ديال الزيت vers l'extérieur entre culotte et bloc cylindre et l'intérieur entre huile et l'eau. متيخليش الزيت يتقرب للماء، تيفارق الزيت على الماء. غنشوفو دابا لي زيليمون موبيل. لي زيليمون موبيل دابا بحال البيستون بيال فيلبروكان فولا موتور. غنشوفو هاد لي زيليمون موبيل وكل واحد والغول ديالو. غنشوفو دابا الفيلبروكان ولي بيستون لي بيال لي نون ديالهم و لي زيليمون تيكونو معاهم. ان فيلبروكان، دو مانوتون، 3 توريون، 4 بيستون، 5 سيغمون كوب دو فو، 6 سيغمون ديطونشيتي، 7 سيغمون راكلور، 8 اكس دو بيستون، 9 بيال، 10 دومي كوتينيت دو بيال، 11 كار لاتيرال دو فيلبروكان،
12 demi-coussinets supérieurs de palier de Velbroca. 13 demi-coussinets inférieurs de palier de Velbroca. هادوما لي زيليمون تيكونوا موبيل، و لي دومي كوزين تيكونوا في البيان، و لي زاكس و لي سيغمون تيكونوا في البيستون، و لي كال لاتيرال ديال الفيلبروكان. هادوما لي زيليمون موبيل. غنشوفو البيستون، الفوق تكون تي هي تيت، بي هي بورت سيغمون، جي هي جيب، ال لوجمون اكس، اللي تيكون فيه لاكس، اللي كيدخل فيه لاكس باش يسد البيان، لوجمون دي سيغمون، اس هاديك البلاصه لابلاصه اللي تيكونوا فيها لي سيغمون. il transforme l'énergie due aux combustions en énergie mécanique. تيحول ديك الطاقه ديال الكومبيسيون ملي كيوقع انفجار ديال الاكسبلوزيون ولا ديال لانفلاماسيون، تيوقع عليه ديتونت، كيعاود تيعطينا طاقه حراريه، طاقه ميكانيكيه. ربي تسمعوا، هي طاقه ميكانيكيه. il transforme l'énergie due à la combustion en énergie mécanique. Ils doivent avoir une bonne résistance mécanique et thermique. تكون عنده واحد البون ريزيستونس، مقاومة ميكانيكية حرارية. Elles doivent être légers pour réduire l'inertie de l'attelage mobile. L'étanchéité entre piston et cylindre assurée par les segments. l'étanchéité كتكون ما بين البيستون والسيلندر كأسيرها السيغمون، متيخليش الزيت طلع لفوق، لي سيغمون متيخليش الزيت طلع لفوق، وديك ديال الكومبيسيون متيخليهاش تهبط لتحت. نشوفو لو فونكسيون ديال لي سيغمون. Ils doivent assurer l'étanchéité entre la combustion, entre la chambre de combustion et le carter pour éviter toute perte de puissance. Ils doivent participer au guidage du piston, résister à l'usure, la corrosion et tenir aux vibrations. Les segments assurent l'étanchéité entre la chambre de combustion et le carter. assurent minimum l'étanchéité de la chambre de combustion ما تهوتش لتحت، وديال الزيت ديال الكارتر ما تهوتش لفوق، وما تيخليش ما تيفيتيش تضيع لا بويسونس طاقة. Ils doivent participer au guidage du piston, résister à l'usure, la corrosion et tenir aux vibrations. لي سيغمون تيخليو البيستون يكون مزيان في الشوميز ديالو، وتيقاومو الصدى ولا كوروزيون. نشوفو لي سيغمون. الاول الفوقاني تيكون سميتو سيغمون دو فو، تيأسيرو ليطونشيتي ديال الشومبر دو كومبيسيون، متيخليش لاطونشيتي ديال الشومبر دو كومبيسيون تهبط. الثاني كتسموه ليطونشيتي. il assurer l'étanchéité et éviter la consommation d'huile. هو بحال راكلو دويل، متيخليش ديال ليطونشيتي، متيخليش الكونسوماسيون ديال الزيت، تيفيتي يحيد الكونسوماسيون ديال الزيت. ثالث واكلور دو كومبيسيون بيرميتون لا ليبريفيكاسيون. ديك الزيت اللي تكون في السيلندر كيهبط هو الكارتر. نشوفو l'attelage mobile constitué de Velbroca biais transforme le mouvement rectiligne alternatif des pistons en mouvement circulaire continu. هذاك الموفمون ديال البيستون ملي تيهود من الفوق تطرا ليه كومبيسيون تيهود، تعطينا واحد الحركه دائريه هي اللي كتمشي ديال الفيلبروكا، هي اللي كتمشي للفولا موتور. constitué de Velbroca et des biais et transformer le mouvement rectiligne alternatif des pistons en mouvement circulaire continu. البيال موفمون rectiligne alternatif des pistons mouvement circulaire de Velbroca. هو اللي تيأثر على الفيلبروكا باش يهود. Le Velbroca, elle reçoit les forces transmis par les pistons et les biais et fournit un mouvement circulaire sorti du moteur. ديك الحركه ديال البيستون ملي كتجي من الفوق كتعطي واحد الحركه دائريه ديال الفيلبروكا، هي اللي كتمشي الفولا موتور. الفيلبروكا ملي كيدور هو اللي كيدور لنا الفولا موتور. الفيلبروكا غنشوفو الفيلبروكا ولي كومبوزون ديالو.
الفيلبروكان كيتكون من التوريون المانوطون الفلاسك. Les turions, ce sont les portées du vilebroquin sur les paliers de bloc moteur. Les turions هما اللي كيتفيكساو في البلوك موتور. Ou les manotons, ce sont les manivelles sur lesquelles s'attachent les têtes des bielles. Les réparations angulaires des manotons et fonctionnent de nombreux cylindres. Les manotons هما اللي تيكونوا فيهم لي بيال و لي بيستون تيشدو فيهم لي بيال هادوك لي بالي ديال لي بيال. Les flasques sont les liaisons entre les manotons et les turillons et ils portent un masse d'équilibrage statique dynamique. Les flasques هما اللي كيشدونا لا ماس ديال الكيليبراج. الكيليبراج فاش كيهود يدفع البيال، البيستون فاش كيدفع البيال كيعطي واحد الدورة دائرية. هاديك لي فلاسك هما تيعطيونا الكيليبراج. الفلاسك كلاطاج. الفولان موتور، نشوفو الدور تاع الفولان موتور. Le volant moteur est une masse d'inertie servant à régulariser la rotation du vilebroquin. الفولان موتور هي ديك كتريقل واحد الروتاسيون ديال الفيلبروكان. كتكون فيكساسيون ديال الفولان موتور. الفولان موتور également d'autres fonctions secondaires. Il porte la colonne de lancement du démarreur. الفولان موتور كيكون فيكسي فيها واحد لا كولون ديال الديمارور. Il porte le système d'embrayage possédant une surface d'appui pour le disque. Le volant moteur qui fait le système d'embrayage, le disque ou l'embrayage. Il porte parfois le repère de calage d'allumage ou le déclenchement de repère de Pomeroy. بعد المرات كيكون فيها الكالاج ديال l'allumage اللي كيكون فيها الروبير ديال البامورو. هذا خوتي نهاية ديال الدرس. شكرا لكم اخوتي. اشتركوا معنا في القناة، ديروا جيم وتابوناو معنا في لاشين، ديروا ابوني جيم وبارطاجيو وتعاونوا الفائدة ان شاء الله. شكرا اخوتي والى اللقاء.